وكان الأخ الرئيس علي عبد الله صالح رئيس الجمهورية قد توجه يوم أمس مع نفرة الحجيج من صعيد عرفات الله الطاهر إلى مزدلفة، حيث بات هناك مع جموع الحجيج بعد أن أدى صلاتي المغرب والعشاء جمعا وقصرا. ثم قام بعد ذلك بعد أن قضى ليلته في مشعر مزدلفة برمي جمرة العقبة الكبرى ب7 حصوات تأسيا بسنة نبينا محمد صلى الله عليه وصحبه وسلم. وبعدها توجه الأخ الرئيس ومرافقوه إلى الحرم المكي الشريف لأداء طواف الإفاضة حول بيته الحرام، وأدى ركعتين خلف مقام نبي الله إبراهيم عليه السلام، وقصر شعره لفك الإحرام اقتداء بهدي رسوله عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. الله أكبر. بسم الله، الله أكبر، ولله الحمد، ولله الحمد، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الصلاة والسلام على رسول الهدى، على رسول الهدى صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. اللهم إيمانا بك، اللهم إيمانا بك، وتصديقا بكتابك، وتصديقا بكتابك، ووفاء بعهدك، ووفاء بعهدك، واتباعا يا رب البيت، واتباعا يا رب البيت لسنة نبيك، لسنة نبيك وحبيبك يا ربي، سائلا ومنينا، سائلا ومنيبا ممن أجبت دعاهم في صعيد عرفة، في صعيد عرفة ممن قبلتهم، وها أنا يا ربي. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، والشكر لله، والشكر لله رب العالمين، رب العالمين فاصرفه عنا، فاصرفه عنا. اللهم يا حبيب التائبين، اللهم يا حبيب التائبين، ويا أنيس المنقطعين، ويا أنيس المنقطعين.